السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجزء المشترك العلمي خيار فرنسي. Alors, chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biad Mustafa. Et voilà, donc aujourd'hui, Inch'Allah, غادي ندير واحد لا فيديو في tronc commun. هاد لا فيديو غادي يكون sur la droite dans le plan. D'accord? Déjà كاين في لاشين deux vidéos. Et voilà, donc هذا غادي يكون le troisième إنشاءالله. غادي نبارطاجي معكم الله يرضي عليكم واحد دو سيري، نتمنى لي دو سيري تخدموهم. انا غادي نخدم معكم بوتيتر ان ولا دو زيكزارسيس اللي هما امبورطون، و ابخي غادي نحاول نكمل معكم هاد لي سيري نخدمهم ونلوحهم في لاشين، داكور، باش تلقاو سوليسيون سور لاشين. دونك نبارطاجي معكم اللي بغى يخدم. فوالا ها هنا او ديبار دير سو كي ايسونسييل ا روتونير، دونك الحويجات اللي خاصكم تضبطوهم وتحفظوهم مزيان في هذا الكور. داكوغ. اي فوالا كاين 10 اكزرسيس. ليكزرسيس 1 فوالا هو تيبان لكم، يمكن لكم تصوروه وتخدموه. ايضا عندنا لي زوتر اكزرسيس. اكزرسيس 2 تيبان لكم ها هو فين هو، دونك سي امبورطون صوروه وخدموه. ليكزرسيس 3 اي 4 اي 5 اذا الله يرضي عليكم هادو صوروهم، وقفوا لا فيديو صوروا هداكشي وخدموه. Deuxième série, elle est très très importante. L'exercice 1 تيبان لكم، دونك حاولوا تصوروا هذا الكوتي هذا، داكوغ، والكماله ديال هاد لا سيري ها هي فين هي. فوالا دونك هاد لي دو سيري الله يرضي عليكم في لا دوات دون لو بلون، الا خدمتهم ما بقاش عندكم مشكل في هاد الدرس، داكوغ. دونك حاولت ندير فيهم لي ديفيرون تكنيك اللي مفروض تكونوا عارفينهم باش فاش ما حط الاستاذ في الكونترول تقدر تجاوب، داكوغ. تري بيان. انا غادي نهتم سومون بواحد ليكزيرسيس في هاد لا سيونس، نهضر على لا سيونس، نخدم معكم واحد لو تيب ديال لي زيكزيرسيس اللي صراحه لم تيقعوا في المشكل. هو واحد ليكزيرسيس لي سامبل، غادي نمشي ديريكتومون ليكزيرسيس 2. بون شوفوا معايا الله يرضي عليكم في هاد ليكزيرسيس 2 شنو غادي ندير. دونك شنو عندي في ليكزيرسيس 2؟ نقرا هادشي عندي soit ABC d'un parallélogramme, un milieu ديال le segment AB et le point tel que M1 égale à 1 sur 3 MD. Le plan est rapporté au repère. شوف الروبير اللي عطاوني هنايا، حنا غالبا كنا كنخدمو في هاد الروبير او اي جي، هو اللي كنخدمو بيه. مي هنايا عطاونا واحد الروبير ديفيرون على او اي جي، بالتالي هنايا تلاهم تيتلخبطو هنايا، سورتو ما عمرو خدم بحال هاد النوع ديال لي زيكزارسيس ما تعرف باش يخدم. فوالا نذكر بشي حويجات اللي هما مهمين الله يرضي عليكم. نبقى في هاد الغوبير ومن بعد نرجع لهذا. دابا انا ملي تنعطيك الغوبير او اي جي، دابا ملي تنقول لك لو بوين ا لي كوردوني ديالها 2 3 باغ اكزومبل 2 3، شنو تيعني هذا؟ راه الا مشينا للغوبير ورسمناه، هاهي 2 تكون في شي بلاصه هنايا مثلا، 3 كاينه في شي بلاصه هنايا، دونك لو بوين فين هي؟ البوين ا تكون تقريبا هي هادي هنا، او هنا بيان سور اي، هنا جي. مزيان. راه في الحقيقه ملي تنعطيك لو بوين 2 3 راه هاد لي كوردوني ديال ا راه يمكن نكتبهم بطريقه اخرى. يمكن لي نكتب فيكتور او ا، كناخد لوريجين ديال هاد الغوبير، تنكتب حدا هاد ا شنو تيساوي، كناخد 2 مضروبه في هاد الفيكتور الاولى وناخد لوردوني مضروب في جي. الا مشيت لهاد الغولاسيون نلقاه فيريفي هنا في الشكل، فيكتور او ا شنو كتساوي 2 fois vecteur i plus 3 fois vecteur g. عندي par exemple b les coordonnées ديالها مثلا 1 moins 5. إلا بغيت نكتبها حتى هي كوم سا شنو غنجي نكتب او بي، فيكتور او بي شنو تتساوي 1 fois i اللي هي i plus moins 5 fois g اللي هي moins 5g. داكوغ. ناخدو فيكتور اخرى سي مثلا لي كوردوني ديالها 0 4، دونك هادي تاهي بغينا نكتبوها كوم سا شنو غندير او سي، ديما كنبدا بلوريجين ديال الغوبير، او سي كتساوي 0 فوا فيكتور اي، الا درت 0 فوا فيكتور اي هي نكتبها كاع باش تبان لينا، بلوس 4 فوا فيكتور جي.
وهاد 0 فوا فيكتور اي في الحقيقة راه هي الفيكتور نول، والفيكتور نول زائد 4 جي يمكن لينا هاد ليكريتور نختصرها غير في 4 جي، لأنه هنا تخرج هي فيكتور نول، وفيكتور نول زائد 4 جي راه هي 4 جي. داكوغ سي بون. بارفوا نقدر مثلا نعطيك غوبير او اي جي ونجي نكتب لك مثلا في لي دوني او دي ايغال اي بلس 5 جي ولا 6 جي. نتا اون فوا تشوف اكريتور كوم سا تستنتج ان دي لي كوردوني ديالها هي 1 6. هاد العدد اللي مضروب في اي راه هو لاب 6، والعدد اللي مضروب في جي راه هو 6. داكوغ. ولا جيت درت لك مثلا او اف فيكتور او اف تتساوي، ديما هنايا خاص باش نديرو نطبقو هاد الطريقه اللي تنهضر عليها خاص هنا يكون لوريجين ديال الغوبير. او اف شنو كتساوي؟ مثلا عطوني 3 جي، هنا نعرف هاد لي كود هنا يمكن ليا عطوني هادي في لي دوني نعرف لي كوردوني ديال اف، لانه في الحقيقه هادي شناهي هاد ليكريتور راه هي او اف كتساوي 0 اي ما كايناش معنا راه بحال عندنا 0 اي بلس 3 جي، وبالتالي هنا اف راه غادي تكون لي كوردوني ديالها 0 3. انا كتبت هادي غير للتوضيح، نتوما راه من هادي يمكن لك ديريكت اي ما كايناش دونك 0 جي هنا كاينه دونك العدد اللي مضروب فيها راه هو لوردوني وتنستنتج تري بيان. انا ملي تيعطوني مثلا واحد الغوبير كوم سا نختلف على هذا، شوف الله يرضي عليك شنو قال لي انا ديتيرمين لو كوردوني ديال بوين ا سي ام. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ انا ملي تيقول لي مثلا افترضوا شي بوين ما كايناش هنايا، عندنا الغوبير ا لوريجين ديالو ا ولا باز ديالو هي ا بي مثلا ا دي ياك. قال لي اعطيني لي كوردوني مثلا ديال شي بوين ما كنفترضوا ما نهضروش على هادشي، ادي غوبير بحال هذا وقال لي عطيني لي كوردوني ديال اف. انا الا بغيت نحدد لي كوردوني ديال اف شنو خصني نمشي ندير؟ نحاول نكتب شي غولاسيون بحال هادو اللي كنت كاتب اللي كتبنا قبيله بحال هذا. يعني شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نشد لوريجين اللي هو ا اف كتب حداه البوان اللي باغي نحدد لي كوردوني ديالها. اذا انا باش نحدد لي كوردوني ديال اف خصني نوصل لواحد الغولاسيون كوم سا ان ا اف شنو تتساوي شي عدد نقلب على واحد العدد مضروب في ا بي زائد واحد العدد نسميه بي مضروب في ا دي. دونك انا الا وصلت لواحد الغولاسيون كوم سا شوف بوان هنايا راه هي لوريجين، الا لقيت ان الفيكتور ا اف كتساوي واحد العدد مضروب في هاد الفيكتور زائد ولا ناقص واحد العدد مضروب في هاد الفيكتور، هنا راه تنكون حددت لي كوردوني ديال اف. شنو غيكون لي كوردوني ديال اف؟ لابسيس غادي يكون هو داك العدد اللي مضروب في الفيكتور الاولى اللي هي ا بي، يعني غيكون هو ا، ولوردوني غادي يكون هو هاد العدد اللي مضروب في ا دي اللي هو بي. داكوغ سي تري كلير سي بون. دابا نرجع ليكزارسيس، نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الخدمه في هاد الغوبير. دابا نمشيو ليكزارسيس باش نزيدو نفهمو كتر. عندي كيسيون 1 شنو قال لي في كيسيون 1 ديتيرمين لي كوردوني ديال ا و سي و ام. سي بيان اون ا بي ا دي est un repère. دونك اشنو هنا راه هو لوريجين ديال الغوبير توجور تهضر على لوريجين ديال توجور لي كوردوني ديال لوريجين راه هي 0 0. اذا ا هي لوريجين دونك لي كوردوني ديال ا 0 0. داكوغ. نمشي لي كوردوني ديال سي. لي كوردوني دو سي. سي فين عندي في لي دوني؟ عندي واحد الباراليوغرام، نقدر نمشي نرسم هذاك الباراليوغرام. دونك نديرو غير فوا ساغ ديالي فوالا ا بي سي دي ام ميليو دي ا بي فوالا ها هي فين هي سي بون. دونك قال لي لقى لي لي كوردوني ديال سي. شنو الغوبير اللي حنا خدامين فيه؟ خدام فيه هاد الغوبير لوريجين ديالو ا و لا باز ديالو هي ا بي ا دي. يعني الغوبير كي داير هنا غوبير داير بحال ماشي اورتوغونال داير كوم سا، يعني الا جيت نرسم هاد الغوبير هاك ونرسم هاك يولي واحد الغوبير داير عندنا هاك. داكوغ. هنا راه ممكن ندير تمديد هنا تمديد هنا يولي عندنا واحد الشكل داير بحال هاد الشكل هذا. داكوغ سي بون. اذا انا ملي نبغي نلقى لي كوردوني ديال سي شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى واحد العلاقه اللي دايره بحال هاك. انا الغوبير غندير هو هذا دونك خصني نلقى واحد الغولاسيون ديال بحال فيكتور ا سي ديما كناخدو هنا نديرو لوريجين ديالها كتساوي اكس فوا الفيكتور ا بي
زائد واحد العدد إكغيك فوا فيكتور أ دي. دونك إلا لقيت واحد الغولاسيون كوم سا، يعني خصني نمشي، شنو خصني نمشي ندير؟ يعني خصني نمشي نكتب فيكتور أ سي أون فونكسيون أ بي أ دي. نمشي نكتب أ سي أون فونكسيون أ بي أ دي. حنا ملي تنشوف مزيان في لا فيغور أون حنا تنعرفو أن أ سي هاد الفيكتور هادي راه كتساوي أ بي زائد أ دي. علاش؟ لأنو هذا سي ان بارالوغرام، وهادي قاعدة تنعرفوها. هاد الفيكتور لي تتكون هي الدياغونال كتساوي هذا زائد هذا. دونك نجي نكتب أون أ سي إيكال أ بي بلوس أ دي. نجوستيفي كار أ بي سي دي باردون أ بي سي دي إيت ان بارالوغرام. نكتب هاد داكوغ. دونك يمكن ليا دابا نستنتج لي كوردوني ديال سي. الكويفيسيون لي كاين هنا راه هو ان، والكويفيسيون لي كاين هنا راه هو ان. دونك لي كوردوني ديال سي راه هي واحد واحد. سي بون. نمشي نحدو لي كوردوني ديال ام. اذا بغيت لي كوردوني ديال ام في الوسط ديالي شنو خصني نمشي ندير؟ خصني نلقى واحد الفيكتور ا ام تتكتب اون فونكسيون ا بي اي ا دي، لانه هذا هو الغوبير اللي حنا خدامين فيه. يعني نلقى واحد اكس مضروب في ا بي بلوس ولا موان واحد ايكغيك مضروب في ا دي. اذا خصني نلقى واحد الغولاسيون كوم سا. مزيان. انا ملي تنشوف فيغور مزيان ام فين كاينه، اون شنو نجي نكتب؟ اون ام هنا نديرو لي كوردوني، les coordonnées de M, d'accord? On a M et le milieu de AB. Donc, madame M milieu de AB, qu'il y a le vecteur AM qui تساوي la moitié de AB. D'accord? AM, vecteur AM qui تساوي la moitié de AB. وهنا راني نحاول نكتب AM en fonction de AB AD. Donc هنا شوف AM مكتوبة seulement en fonction AB. ما كايناش ا دي هنا، يعني بحال هنا راه بحال عندنا بلوس زيرو ا دي. سيتادير ان الفيكتور ا ام شنو تتساوي؟ واحد على جوج ا بي بلوس زيرو فوا فيكتور ا دي. وبالتالي هنا ا ام انا كتبتها اون فونكسيون دو ا بي ا دي. يعني هنا يمكن ليا نستنتج، دونك يمكن ليا دابا نستنتج لي كوردوني ديال ام، يعني تكون واحد على جوج لابسيس والأوردوني يكون عندنا زيرو. داكوغ مزيان. Question 2. Écrire le vecteur A en fonction de AM et AD. قال لي يكتب ليا vecteur A en fonction AM et AD. Voilà, donc puis déduire les coordonnées de E. C'est bon. Donc sur question 2 عندنا AE بغينا نكتبوها، يعني خصني يعني شنو خصني ندير؟ خصني نمشي نقلب على واحد الغولاسيون يعني في الوسخ ديالي تنقول فوالا خصني ندير AE شنو تتساوي واحد العدد مضروب في A1 زائد واحد العدد مضروب في ا دي. هادي الغولاسيون اللي خصني نوصل لها. مادام قال لي ا او اون فونكسيون ا ام ا دي، دونك خصني نوصل لواحد الغولاسيون كوم سا. انا شنو غادي ندير؟ جو كومونس نقدر نطالق منو نحاول نوصل لهنايا. نقدر نجي ندير ا او كتساوي، نقدر ندير غولاسيون تشال بي ام. شوف شنو يولي عندي ا ام بلوس ام او. داكوغ. ا ام ديجا عندنا ا ام جو كخوا. انا بغيت نكتب اون فونكسيون ا ام ا دي، دونك ا ام بانت عندي، دونك سي بون غنقلب على ا دي. ام او ديجا عندي هنا، ها هي ام او شنو كتساوي. اذا ا ام غنخليها محتاجين ليها، لان خصنا ا ام تكون عندنا هنايا او ريزولتا. كنقلبو على ا دي. ام او ما محتاجينش لها، نعوضوها بواحد على تلاتة، هي في لي دوني واحد على تلاتة ام دي. باغ لا سويت هاد ا ام غادي نخلوها، وهنا ندير غولاسيون شال ب ا. دونك شنو تولي عندي واحد على تلاتة فيكتور ام ا بلس ا دي. غتولي عندي فيكتور ا نخلوها، ندير هنا نديرو ديفلوبمون واحد على تلاتة ام ا بلس ان سور تخوا ا دي. داكوغ. من بعد شنو غنديرو هنا باش تولي عندنا الميم فيكتور نديرو سامبليفيكاسيون. غادي نخلي هنايا ا ام هنا موان ان سور تخوا ا ام، لانه الا غيرت الترتيب ديال هاد لي دو غنشونجي لو سين ديال هاد النومبر المضروب في ام ا بلس ان سور تخوا ا دي. هنا نوحدو المقام تولي عندنا هنا 1 موان 1 sur 3 vecteur AM plus 1 sur 3 AD. D'accord?
هنا لو وحدنا المقام تولي 3 sur 3 moins 1 sur 3 هي 2 sur 3 A1 plus 1 sur 3 AD. Et c'est terminé. أنا لقيت AE en fonction A1 et AD. C'est bon. من بعد شنو قال لي déduire les coordonnées de E. خاصني نحدد les coordonnées ديال E. في كاين غوبير حنا راه ديما خدامين في هاد الغوبير AAB AD. l'origine ديالو A و لا باز ديالو هي AB AD. دونك كندير تنستنتج لي كوردوني ديال ناخدو شي ورقه بعدا. فوالا دونك كنديرو تنستنتجو لي كوردوني ديال او. اذا خصني الا بغيت نستنتج لي كوردوني ديال او خاصني تكون عندي باردون يعني ا خصني نكتبها كوم سا. خاصني نكتبها على هاد الشكل اكس فوا فيكتور ا بي زعما تنهضر على هاد الغوبير هذا بلوس إيكغيك أ دي. دونك ديجا أ دي هي عندي مزيان، غير أ ام خاصنا نحاولو نكتبوها أون فونكسيون، يعني هاد الفيكتور أ ام خاصها تحيد. أ ام ديجا عندنا ام راه هي الميليو ديالاش، فوالا دونك سي بون. دونك شنو نقول هنايا، هادي غير في الوسط عرفت شنو غادي ندير. شنو نقول أون أ شنو تتساوي، لقينا يلا لقينا كتساوي هادشي، نكتب هادشي 2 sur 3 AM plus 1 sur 3 AD ياك. اي AM ديجا حددناها فواحد لا كيسيون هاهي فين هي، من لا فيغور باينه ان فيكتور AM كتساوي 1 دومي AB. بون نعاود هنا AM كتساوي 1 sur 2 AB. دونك من هنا وهنا شنو نستنتج، نمشي ل A E غادي نخلي هاد A E نخليها في بلاصتها، ونمشي هاد A M نعوضها بهادشي، شنو يولي عندنا 2 sur 3 فوا 1 دومي AB بلوس هاد 1 sur 3 AD. غتولي عندي فيكتور A E كتساوي جوج تختزل مع جوج تبقى ليا 1 sur 3 AB بلوس 1 sur 3 AD. دونك شولي عندي فيكتور A E تكتبات اون فونكسيون AB و AD، و AB و AD راه هي لا باز ديال هاد الغوبير هذا. دونك يمكن ليا دابا نستنتج لي كوردوني ديال E. دونك E لي كوردوني ديالها 1 sur 3 العدد اللي مضروب في AB راه هو لابسيس، والعدد اللي مضروب في AD راه هو لوردوني. فوالا هنا صدفة نخرجو لينا متساويين، دونك سي با كراف. في كيسيون 3 قال لي مونطخي ان A C E sont alignés. A C E sont alignés. إذا أنا كندير تنبين هاد لي بوان سون أليني، هنا ندير واحد الطريقة تخي سامبل، هو أنا مثلا نمشي نحدد نمشي نحسب ديتيرمون مثلا مونطخون كو، نقدرو نمشي نمونطري غير أن الديتيرمينون ديال أ أو و أ سي كتساوي زيرو. حتى إلا لقيت أن الديتيرمينون ديال أ أو أ سي كتساوي زيرو، يمكن ليا نقول أن أ أو أ سي او بيان لي بوان A E C راه سون اليني، و ديجا هادشي راه شارحو في بروميير فيديو في هاد الدرس هذا سور لاشين. داكوغ مزيان. دونك هنا شنو ندير، اون يسوفي انا نمونطري هادي، الا باش نمونطري هاد الكيسيون يسوفي انا نمونطري هادي. دونك نقلبو على لي كوردوني ديال A E. ديجا لي كوردوني ديال A E راه عندنا فوالا لي كوردوني ديال A E تحسبوهم غادي تلقاو 1 sur 3. هادو من بين الحويجات اللي تنعرفو. وهنا متى تكون عندي لي كوردوني ديال او 1 على 3 1 على 3، لي كوردوني ديال ا حتى هي تبقى 1 على 3، لانه علاش، لانه لي كوردوني ديالي في هذاك الغوبير راه هما 0 0. لي كوردوني ديال في الغوبير ا بي ا دي راه 0 0، بالتالي لي كوردوني ديال او راه يكونوا هما لي كوردوني ديال او. دونك غنجي نكتب 1 sur 3 1 sur 3، ولي كوردوني ديال ا سي اسي فوالا ديجا كنا حددناهم. لي كوردوني ديال سي لقينا فوالا ها هي فين هي 1 1 داكوغ. وبالتالي لي كوردوني ديال سي غادي يكونوا هما لي كوردوني ديال اسي، يعني لي كوردوني ديال اسي شنو يكونوا حتى هما 1 1. وبالتالي هنا نحسبوا الديتيرمينون ديالاش ديال فيكتور ا او الفيكتور ا سي، اون فوا نحسبوها نلقاو زيرو، دونك لي بوان راه سون اليني.
دونك ندير بحال لي كوردوني ديال ا يتكتبوا هنايا 1 sur 3 1 sur 3 لي كوردوني ديال ا سي يتكتبوا في هاد الكولون 1 1 دونك هادي في هادي تعطينا 1 sur 3 موان هادي في هادي 1 sur 3 et 1 sur 3 moins 1 sur 3 c'est 0 donc les points A, C, E sont alignés. نكتبوا هاد لا phrase و تنكونوا سالينا l'exercice ديالنا داكوغ. الله يرضي عليكم البرانسيپ دابا راه فهمتوا كيفاش تنخدموا. نقدر نخدم معكم حتى ليكزيرسيس 3 سي با غاف ماشي مشكل غير باش تزيدوا تفهموا هاد لا بارتي الله يرضي عليكم ملي تيكون الغوبير ما فيش او اي جي يعني في مكتوب بهذا الشكل هذا داكوغ. ها هو ليكزيرسيس 3 تقريبا نفس الفكره نحاولوا نخدموا تا هو سي با غاف. عندنا soit A, B, c'est un triangle, RS, 2 points tels que BR égale, voilà, c'est bon. Question l'oula. Donc, je vais faire la question l'oula. Déterminer les coordonnées de R et S. On met le plan, on repère, non, on doit repérer les coordonnées, c'est le grand fait de repère. C'est pas le repère OIJ. Donc, l'exercice, c'est نفس l'idée. وهاد لي زيكزارسيس يتحطوا في لي كونترول التلاميذ اللي كيكونوا خدامين بحال هاد النوع تيجاوبوا اللي ما خدامش بحال هاد النوع راه ما تيجاوبش واخا يكون تيخدم مزيان. الكيسيون الاولى ديتيرميني لي كوردوني ديال ار و اس. دونك شنو لي كوردوني ديال ار؟ لي كوردوني دو ار. هنا باش نحدد لي كوردوني ديال ار في هاد الغوبير خاصني نلقى واحد الغولاسيون كوم سا. كناخذ لوريجين اللي هو ا كنكتب حدا هاد البوين اللي تنقلب على لي كوردوني ديالها خاصني نلقى هاد ا ار تتكتب اون فونكسيون ا بي و ا سي اون فونكسيون هادي و هادي يعني خاصني نلقى واحد العدد مضروب في ا بي هذا يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف بليس واحد العدد ايغريك نسميه ايغريك مضروب في ا سي. اذا لا لقيت شي غولاسيون بحال هكا غادي نكون استنتجت لي كوردوني ديال ار غادي يكون لابسيس اكس و لوردوني ايغريك. دونك انا خاصني نوصل لواحد الغولاسيون كوم سا. دونك شنو تنجي ندير؟ كنطلق من ا ار هاد الفيكتور ا ار ونحاول نوصل لهاد الريزولت ا ار. واش عندي في لي دوني؟ كنشوف مزيان في لي دوني ما عنديش مي ملي ما تيكونش عندنا وانا باغي نكتب ا ار اون فونكسيون ا بي و ا سي ما عنديش باش نعوض ا ار. هنا كنمشي ديريكتومون نفكر في غولاسيون تشارل. الا كانت ا ار عندي في لي دوني راه تنعوضها سينو ما عنديش كنفكر في غولاسيون تشارل. جوج طرق كنفكروا فيهم اما التعويض اللي عندي ا ار عندي في لي دوني شنو تتساوي او لا غولاسيون تشارل اللي ما عنديش تعويض ا ار. دونك ما عنديش تعويض غنفكر ندير غولاسيون تشارل بي شنو تولي عندي ا بي بلس بي ار. مزيانه هاد البي لان عطاتني واحد الفيكتور اللي انا محتاج ليها و بي ار واخا ما محتاجش ليها عندي بي ار في لي دوني شنو تتساوي. دونك نقدروا نعوضوا هاد بي ار. دونك شنو يولي عندي فيكتور ا بي بلس هنا عندنا بلس دونك بي ار ملي نبغي نعوض بهاد ليكسبرسيون ماشي بالضروري ندير الاقواس وكانت عندنا موان هنا الا بغيت نعوض خصني ندير الاقواس من الافضل مفروض ماشي من الافضل. الا كانت عندنا هنا موان خصني ضروري ندير الاقواس لانه من بعد ملي تحيد الاقواس غيتشونجو ليسي. هنا عندنا غير بلس ماشي مشكل نكتب هاد ليكسبرسيون سون سوسي. دونك 2 فيكتور بي سي بلس ا بي ا بي مع ا بي شنو تساوي سي 2 ا بي بار سامبليفيكاسيون بي سي محتاجينش حنا محتاجين ا سي. دونك نقدر هنا 2 بي 2 بي سي ندير غولاسيون تشارل بي ا لداخل. دونك شتولي عندي غتولي عندي 2 نفتح قوس ضروري فيكتور بي ا بلس ا سي باش تولي عندي 2 ا بي بلس 2 بي ا بلس 2 ا سي بار ديفلوبمون. هنا 2 ا بي نشونجيو هاد شتولي عندي موان 2 ا بي داكوغ بلس 2 ا سي. نقدر غادي نشطب لها هادي علاش لانه الا حسب ميم فيكتور هادي نقسم عليها يعطيني فيكتور نول و فيكتور نول بلس هادي تبقى لي غير 2 ا سي داكوغ. كاينه هاد الطريقه بحال كاين اللي من هنايا من هاد البلاصه هنا شنو تيدير كيفاكتوريزي ب 2 كتولي تبان ليه لداخل ا بي بلس بي ا و ا بي بلس بي ا راه هي 2 ا يعني طبقنا غولاسيون تشارل تولي عندنا بحال هكا ا شنو هي فيكتور نول تولي عندنا 2 فوا فيكتور نول و 2 فوا فيكتور نول سي فيكتور نول. اللي بغى يجاوب كوم سا راه تتبقى حتى هي مزيان. دونك انا هنايا شنو درت لقيت الفيكتور ا ار مكتوبه اون فونكسيون سولمون ا سي ا بي مابقاش تبان عندي وما عنديش دوطخ فيكتور. هنا تنوقف هاد ليكريتور هادي راه نقدر نكتبها كوم سا عندي 2 ا سي
نقدر نكتبها هاك 0 فوا فيكتور ا بي، لانه باقي نقلب على ا بي و ا سي انا، بلوس هاد دو ا سي. داكوغ. ملي ما تكون عندكش ما عندكش شي فيكتور من هاد لي فيكتور كدير حدا زيرو. زيرو لا ضربناه في فيكتور ا بي راه هي فيكتور نيل، فيكتور نيل زائد هادي راه كتبقى هادي. دونك هاد ليكريتور نقدرو نكتبوها كوم سا، وبالتالي ار هنا في هاد الحالة لي كوردوني ديالها شنو هما؟ 0 2. سي تري سامبل. اس دو ميم فاسون، يعني شنو خصني نمشي ندير؟ انا نشرح لكم غير اش ديروا وانتم كملوا، راه تري سامبل. غير باش ما نطولش لا فيديو وصافي. اس عاوتاني بنفس الطريقه تمشي تقلب على ا اس فيكتور ا اس، كتبها اون فونكسيون ا بي، يعني واحد العدد مضروب في ا بي بلس واحد العدد مضروب في ا سي، لانه حنا خدامين في هاد الغربال. داكوغ. صافي اون فوا توصل لواحد الغولاسيون بحال هكا راك نتا جاوبتي. هنا اسي على فان، ولا نجاوب عليها لانه تري فاسي هنا ماشي مشكل. دونك شنو ندير؟ انا خصني نوصل لواحد الريزولتا بحال دابخي لي دوني. شنو عندي؟ ها هي عندي 2 اسي موان 3 ا بي، وهاد ليكريتور نشونج لوردر، نبداو بموان 3 ا بي الاولى بلس 2 اسي. دونك اس في هاد الحاله شنو هما لي كوردون ديالها؟ موان 3 2 et c'est terminé. D'accord. Question 2 قال لي مونطري ان ا بي و ار اس سون باراليل. هنا نعطيكم غير الطريقه وانتم يمكن لكم تخدموا هادشي. ملي يقول لي بين هاد دو دغوات باراليل parmi لي تكنيك اللي هما تري امبورطون اللي نضبطوهم، يقول لي واحد دغوات باراليل بعدا نمشي نبين ان الفيكتور ا بي مع الفيكتور ار اس الديتيرمينو ديالهم تساوي زيرو. يعني خصني نمشي نحسب الديتيرمينو ديال ا بي وديال ار اس، وخاصني نلقاها كتساوي زيرو. داكوغ. ا بي راه ساهل باش نلقاو لي كوردوني ديالها. داكوغ. حنا خدامين في ا بي راه تلقاو لي كوردوني ديالها راه هما واحد زيرو. و ار اس عندك ديجا الكوردوني ديال ار هي فين هي، يلاه حددتيها. لي كوردوني ديال اس هي ار اس، انا نحسبوها ديريكتومون شحال تعطينا. غتلقاو موان 3 وغتلقاو زيرو. بلاتي فوالا عندنا هنايا 0 2. فوالا attends RS moins 3, voilà, c'est bon. RS AB. الله يرضي عليكم. بالنسبه لهاد لا كيسيون كملوها نتوما غير باش الفيديو ما يطولش. في حالة الا لقينا الديتيرمينون ما كتساوي زيرو، بمعنى لا كيسيون راه فيها خطأ. داكوغ. نتوما حاولوا تكملوا هاد لا فيديو وبيان نكملوا معكم باش الامور تكون تري كلير. حتى الا كان شي خطا نقول لكم من دابا ما نخليكمش مرونين. بالنسبه نرجع نتاكد مزيان. عندنا ا ار كتساوي فوالا مزيان، بي ار سي بون، ا بي مزيان، فوالا ا سي سي بون سي بون. فوالا دونك ار لي كوردوني ديالها كلير هادي واضحين. بالنسبه ل AS 2AC moins 3AB، donc moins 3AB plus 2AC مزيان. اذا اس هما لي كوردوني ديال moins 3 2. لي كوردوني ديال AB هما لي كوردوني ديال بي، ولي كوردوني ديال بي شحال؟ راه هما 1 0. لي كوردوني ديال بي 1 0، لي كوردوني ديال AB تا هما 1 0. RS moins 3 moins 0 c'est moins 3 et 2 moins 2 c'est 0. فوالا. هنا هاد ا بي هاد لا كيسيون راهي ماشي صحيحه. دونك هنايا اولي باش نبين مونطري كو ا بي بارلي ار اس، نقدر لا كيسيون نبدلوها مونطري كو ا بي و ار سي 150 يعني متقاطعين. وفي هاد الحاله حنا ملي نحسبو الديتيرمينو، ملي نحسب الديتيرمينو ديال ا بي و ار اس، غادي ندير لي كوردون ديال ا بي شحال؟ عندنا 1 0. لي كوردون ديال ار اس شحال؟ عندي 0 moins 3. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ باردون، عندنا 1 0 وعندي هنا موان 3. نو صافي سي بون. لا كيسيون هنايا الى تري راه صحيح. بون انا غير ما قاديتش هداكشي في دماغي مزيان. دونك سي بون صحيح هداكشي. اذا هنا شنو غادي ندير؟ شوفوا معايا الله يرضي عليكم.
هنا الديتيرمينون ديال ا بي و ار اس. ا بي ها لي كوردون ديالها 1 0، ار اس موان 3 0. دونك الا حسبنا هاد الديتيرمينون، 1 فوا 0 سي 0 موان و 0 فوا هذا دونك سي 0. دونك اون اورا 0 بويسكو لقينا هنا 0 في الديتيرمينون ديال ا بي و ار اس. هنا يمكن ليا نستنتجو دونك ا بي راه باراليل مع ار اس. Chers élèves, merci infiniment de votre attention. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.